السلام عليكم طلبتي الأعزاء. في نهاية الفيديو الماضي كان لدينا تمرينين لحلها. سنشاهد الآن الإجابات. فراشة زرقاء A blue butterfly. الفراشة زرقاء The butterfly is blue. يوم عاصف A windy day. اليوم عاصف The day is windy. قطة صغيرة A small cat. القطة صغيرة The cat is small. التمرين الثاني كان مطلوب إيجاد تصريف هذه الأفعال ومعانيها. say يقول verb 2 منه said و verb 3 أيضا said. run يجري ran run. meet يقابل أو يلتقي met met. begin يبدأ began begun. forget ينسى forgot forgotten. do يفعل did done. have وhas بمعنى يملك، لكن have تستخدم مع الضمائر I we you they. has تستخدم مع المفرد الغائب والذي تشير إليه الضمائر he she it. التصريفين الثاني والثالث لكل منهما هو نفس الكلمة had had و has had أيضا. الآن نبدأ بدرس جديد. في الدروس السابقة أخبرتكم أن الجملة يجب أن لا تخلو من الفعل في الجملة الإنجليزية. عندما أردنا استخدام مبتدأ وخبر استخدمنا الverb to be. قلنا the butterfly is blue. blue هنا صفة adjective. ولكن إذا أردنا استبدال الadjective بفعل، هنا سنقول الفراشة ليست زرقاء، ليست صفة، نريد أن تقوم هذه الفراشة بفعل ستطير، ولكن نتكلم بشكل عام أن الفراشة بشكل عام تطير. هل نقول the butterfly fly؟ الفراشة تطير لأننا هنا وضعنا فعلا. هل هذه الجملة صحيحة؟ لاحظوا هنا يمكن استبدال the butterfly بالضمير it. وهل يمكن أن نقول أحمد يلعب كرة السلة؟ فنذكر الفاعل أحمد والفعل والمفعول به ونكتفي بذلك. هل يمكن أن نقول أحمد play basketball؟ وأيضا كلمة أحمد يمكن أن نشير لها بالضمير he. هنا فقط أذكركم أن الكلمة عندما يمكن استبدالها بإت أو he أو she فنقول عنها مفرد غائب. لدينا أيضا جملة ليلى تعمل كمدرسة. ليلى work as a teacher، وليلى يمكن استبدالها ب she، إذن هي مفرد غائب. هذه الجمل الثلاثة مع أننا استخدمنا فيها فعلا فإنها خاطئة. لماذا؟ قلنا the butterfly مفرد غائب، أحمد مفرد غائب، ليلى مفرد غائب. أذكركم في الدروس الماضية قلنا المفرد الغائب نستخدم معه في حالة الفعل المضارع الحرف s، نضيف s بعد الفعل وفقا أيضا للقواعد التي شرحتها لكم أيضا في الدروس. هل نضيف IES نستبدل هنا حرف الواي ب IE أو نضيف S فقط؟ الفعل play يصبح plays، work works. هذا يدعى المضارع البسيط simple present. إذا مع هذه الضمائر نضيف S في نهاية الفعل. إذا لم تكن لدينا هذه الضمائر أو أي كلمة تشير لها، في هذه الحالة يبقى الفعل كما هو. إذا كان لدينا الضمير I أو you أو we أو they نذكر الفعل مجردا أي كما ذكر في جدول الأفعال بدون إضافة s في العمود الأول verb 1. هذا مضارع بسيط. I you we they
play basketball. لكن ماذا عن الماضي؟ لا نريد أن نقول أنني أنا أو أنت أو هم بشكل عام نلعب كرة السلة. نريد أن نقول لعبنا كرة السلة. ماذا نقول؟ نستخدم الماضي البسيط simple past. نستخدم الفعل الموجود في العمود الثاني من جدول الأفعال وهو verb to. I, he, she, it, you, we, they played basketball yesterday. هذه كلمة yesterday لماذا ذكرناها أو بماذا تفيدنا عندما توجد في الجملة؟ تدلنا على أن الفعل ماضي حدث البارحة. إذن عند وضع خيارات للأفعال أي فعل نختار ونشاهد كلمة yesterday أو last month, last Saturday, last week، أي شيء يدلكم على زمن ماضي، زمن غير اللحظة التي أنتم بها اليوم أو بغير هذا اليوم، شيء سبقه، نستخدم verb to للفعل ماضي بسيط. نعود لفعل الكون. استخدمناه مع الصفة لنضعه كفعل في الجملة وتصبح جملة تامة. كانت الجملة The butterfly is blue. ولكن لو أننا استخدمناه مع الفعل The butterfly is flying، في الجملة السابقة ماذا قلنا؟ أحمد plays basketball، يلعب كرة السلة، كان مضارع بسيط. ولكن هنا لدينا فعل fly أضفنا قبله is. ما الذي تغير؟ عندما نقول the butterfly flies تطير، ولكن هنا قلنا is flying أضفنا الverb to be. ما تأثير هذا الverb to be على الفعل وعلى الجملة وعلى المعنى؟ عندما يوجد verb to be سواء في الماضي أو في المضارع فإننا تلقائيا نضيف بعد الفعل ing. am verb to be، is verb to be، are was were جميعها verb to be، لكن was و were في الماضي. النتيجة لا تختلف. عند مشاهدة أي من هذه الأفعال قبل الفعل نضيف له ing. ما الذي يتغير هنا؟ قلنا the butterfly flies عندما أضفنا s الفعل الفراشة تطير. ولكن ما الذي تغير عند إضافة الverb to be وإضافة ing للفعل؟ أصبح الفعل مستمر سواء في المضارع أو في الماضي. فعل مضارع مستمر أو ماضي مستمر، present continuous أو past continuous. ما معنى مستمر؟ معناه عندما قلنا the butterfly flies الفراشة تطير بشكل عام، ولكن is flying هي الآن تطير. نحن نشاهدها تقوم الآن بفعل مستمر وهو الاستمرار في الطيران. وفي الماضي أيضا نقول was flying كانت تطير. المدة التي نتحدث فيها أو الزمن الذي نتحدث فيه عن الماضي نقول أنها في ذلك الوقت كانت تطير، لم تكن تقف على زهرة، هي كانت تقوم بفعل الطيران في تلك الأثناء، وبالتالي الفعل مستمر. والذي أدى لتحويله لفعل مستمر هي هذه الأفعال، أفعال الكون التي سبقت الفعل والتي أدت لإضافة ing له. إذن تحدثنا عن present and past continuous، المضارع والماضي المستمر. فعل يستمر لوقت محدد في المضارع أو في الماضي، والفعل يسبق ب verb to be وينتهي ب ing. سنشاهد أمثلة. I am having lunch now. أنا أتناول الغداء الآن. لاحظوا أيضا كلمة now الآن تدلنا على أن الفعل يحدث الآن، فعل والآن إذن هو الآن يحدث. فكلمة now تعتبر كلمة مفتاحية أو كلمة دلالية لاستخدام المضارع المستمر. وقلنا yesterday تدل على
الماضي. I was having breakfast at 9 a.m. this morning. كنت أتناول الإفطار في الساعة 9 هذا الصباح. قلت this morning، لم أقل now. now يمكن أن تكون صباحا، مساء، في أي وقت، ولكن في الوقت الذي أنا أتحدث فيه. لكنني أنا الآن أقول في هذا الصباح، إذا انتهت فترة الصباح ويعتبر الصباح بالنسبة لي مضى وانتهى. إذا نستخدم قبل الفعل verb to be في الماضي I am، مضارع I was، ماضي. He is studying for the exam. إنه يدرس الامتحان. He was reading a new novel yesterday. كان يقرأ رواية جديدة البارحة. مع he verb to be is في المضارع و was في الماضي. She is swimming in the pool. هي تسبح في البركة. هي الآن تقوم بفعل السباحة. She was walking in the garden 2 days ago. كانت تسير في الحديقة 2 days ago، منذ يومين. ذكرنا مقدار زمني وقلنا ago، إذا يومين مضيا، فلدينا هنا الزمن ماضي وكان مستمرا في وقتها. عندما شاهدناها كانت تسير مع she مضارع verb to be is، الماضي was. The weather، الطقس. الطقس نشير له بالضمير it. نستخدم أيضا معه الverb to be في المضارع is وفي الماضي أيضا was. The weather is getting worse. الطقس يصبح أسوأ. My bird أيضا عصفوري أو طيري، يمكن أن نشير له بالضمير it، إذن هو أيضا مفرد غائب. نستخدم معه في المضارع is وفي الماضي was. My bird was singing beautifully in the morning. كان يغني بشكل جميل في الصباح. You are driving too fast. أنت تقود بسرعة كبيرة. You were spending your money on buying ridiculous things last year. كنت spend ينفق، كنت تنفق نقودك على buying شراء ridiculous سخيف، أشياء سخيفة أو تافهة العام الماضي. مع اليو مضارع are، الماضي were. We are driving to school now. نحن نقود أو نركب السيارة للمدرسة الآن. We were learning grammar last week. كنا نتعلم القواعد الأسبوع الماضي. last week أيضا من دلالات الزمن الماضي. now الزمن الحاضر present. مع الوي مضارع are، ماضي were. They are talking to the manager. إنهم يتحدثون للمدير. They were selling books when I met them. كانوا يبيعون الكتب عندما قابلتهم. إذن مع they are والماضي were. ذكرت لكم هذه الأفعال مع كل ضمير كيف تأتي في المضارع وفي الماضي في درس سابق. هنا وضعناها في أمثلة وعرفنا استخداماتها. حاولوا كتابة جمل مشابهة لهذه الجمل للتدرب على الاستخدام الصحيح لها. الآن سأضع لكم تدريبين لتثبيت المعلومات، عليكم أن تحلوها بأنفسكم، وسنشاهد الحل أيضا إن شاء الله سويا في بداية الفيديو القادم. She فراغ making breakfast in the morning. هي تصنع الإفطار في الصباح. لدينا هنا فراغ، عليكم أن تذكروا الverb to be المناسب. سامي fixing the car now. سامي fixing يصلح السيارة الآن. They exercising for the race last week. هم يتدربون من أجل سباق الأسبوع الماضي. I
studying right now. أنا أدرس في الوقت الحالي. We listening to Quran verses before we went to bed yesterday. قرآن verses آيات القرآن. نستمع لآيات القرآن قبل أن ذهبنا للسرير البارحة. You will probably win because you training very hard these days. على الأغلب أو على الأرجح probably أنت will win سوف تفوز لأنك تتدرب بجد هذه الأيام. I couldn't find my cat yesterday. لم أستطع إيجاد قطتي البارحة. It hiding hide يختبئ تختبئ behind the door خلف الباب. Jim is not going to the park with us. Jim ليس ذاهبا للحديقة معنا. He is tired. إنه متعب. So he resting at home. لذا هو يرتاح في المنزل. التدريب الثاني. زهرة حمراء. هذه زهرة حمراء. هذه الزهرة الحمراء. الخباز يصنع خبزا بشكل عام، أي أن عمله أنه يصنع خبز، لا نحدد أنه الآن يصنع الخبز. الخباز صنع خبزا في الأمس. الخباز يصنع خبزا الآن. الخباز كان يصنع خبزا هذا الصباح. أي كلمة لا تعرفونها استخرجوها من الإنترنت ولا تجعلوها عائقا لإكمال التدريب. إلى هنا نصل إلى نهاية هذا الفيديو. أتمنى أنكم استفدتم من المعلومات المذكورة فيه. ألقاكم بإذن الله في الفيديو القادم. السلام عليكم.